إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنشكركم بزاف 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 على التعاليق ديالكم اللي زادت نشطاتني وحفزاتني وفرحتوني بزاف اخواتاتي. المهم فرحتوني، الله اللي غادي يخلصكم، الله اللي غادي يجازيكم ان شاء الله. يكون الجديد معكم، واي حاجة بغيتوها كتبوها لي في التعاليق. المهم اليوم بغيت نشارك معكم واحد الملوي اللي فيه واحد السر ان شاء الله غادي نديرو معكم. كنديرو واحد الكريمة كنخدمها. المهم انا دابا غادي ندير معكم الملوي، وعند ان شاء الله مني غادي نكملوا العجينة ديالته عاد غادي نخدم معكم الكريمة باش حتى نتوما تستافدوا معايا. المهم عندنا نص كيلو ديال الفورص ديال الدقيق، وعندي 250 غرام ديال الفينو، ها هو 250 غرام. وهاد الملوي انا ما تندير فيه لا خميره لا حتى شي حاجة، كندير فيه مليحة صافي، مليحة اللي كندير. المهم دابا غادي نخلطو ان شاء الله. المهم البنات دابا غادي نديرو في العجانه ان شاء الله. بسم الله. المهم البنات ها العجينة تلكات ليا في العجانه، تلكات ليا مزيان. وغادي راكم عارفين العجينة ديال الملوي ديال المسمن ما تتجيش مخوفه. دابا غنقطعها البنات. المهم البنات انا كملت les boules كلهم. المهم انا غنخليها ترتاح شوية العجينة ونتلاقى معكم باش نشاركوا معايا، باش نشارك معكم الكريمة كيفاش غنديرها، ونشارك معكم الطياب، ونشارك معكم كل شيء البنات. يلا ترتاح ليا العجينة ونتلاقاو باذن الله. المهم البنات غادي نشارك معكم الكريمة اللي كندير. غادي ديروا الزبدة للتا ولا ماماتي اللي عجبكم اللي عندكم ديروا. المهم هذه غادي تخليوها في حرارة المطبخ الزبدة، حيت غادي تولي بحال الكريمة. كاس فورص في هذا القياس، الكاس ماشي كاس العنبه، هذا القياس كاس ديال الفورص، كاس فورص، كاس ديال الفينو، كاس ديال الفينو، كاس زيت، خمارة ديال الحلوة وحده البنات. وغادي المقادير كلها غادي تمعكوها مزيان مع بعضياتها حتى كتنسجم مع بعضياتها، كتولي كريمة كريمة غير شوية حتى كتلصق مع بعضياتها، كتنسجم مع بعضياتها البنات. المهم هاد الكريمة وجدات ليا. دابا نتلاقاو باش نوريكم الطريقة كيفاش غادي نديرها في الملوي ان شاء الله. يلا البنات انا غنتلاقاو معكم، تابعوني. المهم البنات دابا غادي نخدم بها الملوي، وانا حيت ملي كنخدم بها داكشي اللي شاط ليا كنعملو في هاد البلاستيك كنديرو فيها. المهم راه غنشاركو معكم، وكنبسطو مزيان في البلاستيك وكنسد عليه وكنديرو في ال congélateur. الوقت اللي احتجتها كنجبدو كنقطع منهم ال congélateur وكنحطو حتى كي يتطلق، وكنخدم به مسمن ولا ملوي ولا رغايف ولا اللي كاين اللي بغيت ندير كنخدمو بهاد الكريمة. المهم البنات انا دابا غادي نبدا نخدم في الملوي، انا تنديرو صغير ما تنديروش كبير. المهم تابعوني، راه كيجي غزال هاد الكريمة، كيجي غزال. كديروا كريمة كتجمعي هكا، كتطويه، كديري ليه هكا وهكا كيتطوى. واش كيبان لكم ولا لا؟ كديري ليه هكا، كتحطيه حتى يرتاح، عاد كنلويه، كتحطيه يرتاح. حيت انا سبق ليا درت واحد الوحدة، انا دابا غادي نطويها البنات، انا غادي نطويها دابا. شوفوا ما كتزيروش، رخفوا شوية الملوي، ما تزيروش باش يجي محلول. كديري ليه هكا، ندير معكم اخرى. البنات هاهي الكريمة، المهم الطي ديالها هكا، هذا هو الطي ديال الملوي. كتخليها ترتاح، كنطويها هذه اللي صات، كنطويها. انا اللي بغيتكم باش تستافدوا منه هي هذه الكريمة. تبارك الله انا عارفه المغربيات تبارك الله، لا في الملاوي لا في المسمن لا في الغايف، ما شاء الله عليكم. انا بغيت نوريكم الهدف هو ديال هذه الكريمة، هي اللي بغيت نوريكم هذا السر اللي كندير انا دائما، اللي مبدا عليه دائما، ما تتقانيش. المهم تنوصيكم عليه دائما، الملوي مرغوف، ما تزيروش، ما تزيروش الملوي للمبتدئات، هذا راه زعما ساهل على كل واحد. ايوا المهم انا رجعت معكم مرة اخرى، عندي نطوي رجعت معكم. شوفوا المهم البنات نوريكم باش نتوما تستافدوا. انا عارفه المغربيات هذا يا خويا ملاوي تبارك الله الغالي ما شاء الله عليهم. المهم البنات مني كملت في الملوي في الكراس في التلويه، دابا غادي نبدا نطيب. يلا نتسنى باش تشاركوا معايا. المهم قطعوا ليا، خليتهم تقطعوا شوية ملي كرصتهم ملي لويتهم، خليتكم باش تشاركوا معايا. يلا المهم البنات ملي كيطيبوا ضروري كتحليهم، كديري لهم هكا. ها نتوما البنات كيجيو محلولين. ها البنات كيطيبوا كيجي محلول. كيجي غزال. ضروري تخبطي الملوي باش كيجي محلول. كنطيب بلا زيت البنات، كيجي غزال. كيجي البنات صافي. ملي كندهنو بديك الكريمة صافي ما كنبقاش مازال نعاود ندير له نرشو ولا شي حاجة، ما كنبقاش نرشو صافي. يلا البنات ملي غادي نكمل الملوي راه دابا شفتوا كيفاش كيجي محلول غزال مع الكريمة مع الطي مع كل شيء، من الاول بداية من بدايته حتى هنا كلشي شاركته معاكم. يلا خواتاتي المهم تابعوني حتى نوريكم الكريمة كيفاش غديروها في البلاستيك ان شاء الله باش ديروها في ال congélateur. المهم البنات المهم هاي الكريمة ديال الزبدة ديال الملاوي كنديرها في البلاستيك هكا وكنلصقها هكا، كنلصقها كلها هكا، كنلصقها البنات كنلصقها هكا. دابا جات معكم كلشي طاق كلشي جات معكم، كديرها هكا في البلاستيك هكا. ملي كتخدميها وكتكملي منها من الملاوي ضروري تدخليها لل congélateur حتى كتشد شوية في راسها، عاد كتجبديها وعاد كديريها هكا في البلاستيك، فهمتي؟ باش كتساعدك شوية ما كتبقاش مرخيه. دابا ها هي دابا خدمتها هكا درت، وعاد كتخرجي منها الهواء كلشي وكتسدي عليها صافي وكتلوحيها في ال congélateur. الوقت اللي بغيتي ديري الملاوي كتجبديها مكونجليه، كتقطعي منها طريف ولا كنتي غديريها على حسب زعما المقادير اللي غديري. كان كثار غادي تاخذ ديريها كلها، كان قليل غتاخدي غير منها تقطعي منها طريف تحطيه حتى يتطلق باش تخدمي به الملوي ديالك والمسمن والرغيفات وكل شيء. شفتي البنات هكا كتسهل عليك ملي كتبغي تخدمي بها، كتقطعي منها صافي وكتسديها وكترديها ثاني ال congélateur. المهم البنات بالسلامة، كنموت عليكم وكنحمق عليكم، وما تنساوش les abonnés، ما تنساوش les likes وال partage، وكنحماق عليكم وكنموت عليكم، و bye bye الى فيديو اخر ان شاء الله.